المتسابق محمد جاسم الكعبي من بغداد يمتلك خامة صوت مميزة وقدر يحصل عبور تام بعد ما أنشد بطريقة جيدة وقدم زخارف لحنية جميلة. نوموني ضلوع بردن يا غطاي، يا هولي قلي تاي، عقبك انت عقبك انت عقبك انت، فك ديك وقل لي بابا ليا ليا بكل دفو، بابا لي بنية خطية من تظل بلا، فك لحضنك يا الحنين حبيبي حبيبي، مثل حضنك وينك بابا صار الليل وينك، انا خاف من الهدوء، فك لعينك يا الونينك، طردي لي طردي لي الكلمة منك كانها ما، يا هولي قلي تاي، عقبك انت عقبك انت. أما مرحلة التراث فقدم أداء بروحيته الخاصة وقدر يحصل عبور تام. الشخص من يفقد أحبابه تزور الناس وتواسي بمصابه، وتذكر بيوم ابو السجاد وصوابه، تذكر بيوم ابو السجاد وصوابه، لجن ولدمته على حسين سجابه، يبيش الواد متواسي وشيت كلمة، شقل لي فقد ابو اليمه اللي واسيني، اشو عينه بغياب تل مثل عيني، يا ابو اليمه ايش قطع ما بينك وبيني. والله انفاسك يا محمد جاسم. وبالمرحلة الثالثة قدر يقنع المنشد علي الدلفي بإنشاده وصار ضمن فريقه. نزفت مان مو دم مني، اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح، اشرب الماء يا حيدر قبل لا دمك يباح، اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح، اشرب الماء يا حيدر قبل لا دمك يباح، اشرب الماء يا حيدر واخلط الماء بدمع، اشرب الماء يا حيدر واخلط الماء بدمع، يا ابو حسين 4 ساعة قلب زينب ينفجر، يا ابو حسين 4 ساعة قلب زينب ينفجر، بعد ساعة يصيح جبريل ونداء يرتفع، بعد ساعة يصيح جبريل ونداء يرتفع، يعظم الله اجرك يا زينب عودك بمحراب طاح، يعظم الله اجرك يا زينب عودك بمحراب طاح، اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. كانت مرحلة المواجهة صعبة على محمد لكن قدر يقنع الدلف بأدائه ويتأهل على حساب المتسابق عبد الله البزوني. ما نعرف خبرهم راحوا من دينا، اشقد بكينا وما يرجعون، والعشنا بهواهم اذونا بجفاهم، راحوا من دينا اشقد بكينا وما يرجعون. بلي عيون بس المدامع والحلم سراب، بلي عيون ندفنهم ويتمنينا يا التراب، بلي عيون بس المدامع والحلم سراب، بلي عيون ندفنهم ويتمنينا يا التراب، بلي عيون يا الناعي عليك شمعتي المصاب، بلي عيون ذكرى ومصيبة وزفة للشباب. وبالتصفيات النهائية قدر محمد جاسم الكعبي يتأهل إلى مرحلة التصويت بعد ما قرأ قصيدة للشهداء وحصل على التسلسل رقم 12. ضحكات بعيونك بعدهم ربعك الهسيتانونك، الله يساعد الراحة ويدفنونك، يزفونك رديتهم ما يدفنونك، ولا مايات ولا مات النشف دمعة الديرة ولا يمات. إذا تشوف محمد جاسم يستحق لقب منشد العراق صوت له.